السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة وصفحة أثاث ثقة. اليوم جبنا لكم صالون بزاف شباب، le salon Chesterfield الغني عن التعريف اللي كامل تعرفوه خوتنا. هذا le salon راح يشرحوا لنا الأخ حليم، أبقاو معنا. السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقة، كما عودناكم خوتنا دائما بالجديد. اليوم راح ن proposer يو لكم le salon Chesterfield اللي معروف في محل اثاث ثقة. La couleur disponible، اي couleur تعجبك في المحل حنا نوجدوها لك خوتنا. هذا Chesterfield اللي نخدمو فيه toujours نخدمو ب 6 places، فيه deux banquettes plus 3 banquettes plus une banquette. Une banquette تاعو اللي خرجت اول الله يبارك، حاجة من نوع الرفيع جاية حاجة الله يبارك خوتنا. نبداو بالاولى، بسم الله. نبداو بال banquette الاولى هذه اللي مخدومة خدمة متقونه الله يبارك. ال pied تاعو مخدوم كاع bois hêtre، ال matelas تاعو مخدومة بال HR. هنا جاي le confort حاجة من نوع الرفيع مخدوم. شوف هنا خدمة متقونه الله يبارك خوتنا. شوفوا هنا ضربوا معنا طلع هنا تشوف خدمة الله يبارك. Les jetés تاعو toujours يخدموا ب la ouate، فيهم double face. هاوليكم خوتنا حاجة من الرافع. زيدو نروحو ل trois places تاعو، trois places تاعو كذا ومثليه. ال accoudoirs تاعو حاجة من نوع الرافع، هنا مخدوم كاع bois hêtre كما كنتو تشوفوا في ال une place ولا trois places ولا deux places، خدمة واحدة. Les jetés كما قلنا لكم toujours مخدومين ب la ouate، ال matelas تاعو مخدومة بال HR. خوتنا صدقوني غير فيه قعدة مريحه الله يبارك، حاجة من نوع الرفيع. بعد ما شفتو trois places تاعو نروحو deux places تاعو، deux places تاعو كذا ومثليه. Toujours les pieds بال hêtre، ال matelas تخدم بال HR. هنا خدمة متقونه. Les accoudoirs كما قلنا لكم حاجة من نوع الرفيع. خاوتنا هذا ال Chesterfield اللي معروف في محل اثاث ثقة، السعر تاعو يبقى هو خاوتنا، يبقى دائما 17800، فيه النقل والتركيب على 58 ولاية خاوتنا. وان شاء الله هذا ال Chesterfield يكون نال الاعجاب كما عودناكم مع هذا le confinement. ان شاء الله انتوما خارج الولايات اللي الولاية تاعو بعيدة يتصل بنا على الارقام تاعنا وحنا نوفروا له هذا في دارو ويخلص في دارو. خاوتنا كما عودتكم دائما نقول لكم ان شاء الله دائما نكونوا خفاف عليكم، وان شاء الله تزورونا في المحل كما قلت لكم. نقول لكم بعد الكلام سلام.